انا بشكركم وبحييكم وبحيي اسركم اللي موجوده هناك، وبقول لاهل غزه يعني نفعل ما نستطيع. بنحبكم جدا في مصر، ومشاعرنا اتمنى تكون وصلاكم لكل الفلسطينيين مره اخرى. عمر ما كانت فلسطين ولا القضيه قصه بنقراها في كتاب تاريخ، دي قصتنا، دي حكايتنا، ده بلدنا. حتى لو كان اسم بلدنا مصر، لكن ده جزء من تاريخنا. كل عقولنا وقلوبنا معلقة بكم. بنعمل كل اللي نقدر عليه. نتمناكم بخير. تصبحوا على خير.